السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اللي ما راش مشترك يشترك معنا، وبلا ما نوصي خاوتي like like like. السلام عليكم، اتمنى الجميع بخير. متابعينا الكرام، اليوم شعار المراركة هو الله الوطن المطار. وعلى بالي جماعة العياشة مكربعين الراس، دوك يدخلوا عليا ويقولوا لي حنا وصلنا نصف النهائي وانتم ما شاركتوش. ملا انا نقول لكم حنا الجزائريين كي نروحوا نجيبوا الالقاب ونرجعوا، مش كيما نتوما، لانه التاريخ يؤرخ بالالقاب ماشي بالادوار الاقصائية اللي وصلتوا ليها غير بالسحور. بصح هذا المرة طحتوا مع جزائرية فحلة سموها فايزة العماري، خلطت لكم كاع الحسابات تاع السحارين تاعكم، خصوصا الساحرة ام خديجة المروكية اللي كان دايرة الباس. كما تعرفوا يا خاوتي، الجزائر تبقى عقدة المروك الى الابد، الجزائريين ديما فور عليهم، حتى كي ديروا السحر نجيبوا لكم راقي صحيح ما تصدق لكم حتى حاجة. كما راكم تشوفوا خاوتي الردود انه الجزائرية فايزة افشلت السحر المروكية خديجة، وحتى انه بعض الردود قالوا انهم شافوا الساحرة المروكية تبكي في الملعب. وكنت قلت لكم في فيديو سابق انه فايزة راها جبت لهم راقي صحيح جزائري. اليوم المستوى تاع المنتخب المروكي بان على حقيقته، كيحبس عليهم السحر والبخور. وحتى ولد فايزة مبابي ما شاء الله اليوم قدم مباراة كبيرة، يراوغ المراركة بالربعة والخمسة، يديهم ويجيبهم. باش تعرفوا محاولات الشعوذة تاعهم اليوم فشلت تاع الصح. المهم الف مبروك للمنتخب الفرنسي، والحمد لله كي خرج ودختنا مبابي سلامات من هذا المباراة. وفي الاخير ما تنسوش ديرونا like.